كرم كان على ديني. الله. على ديني. الله. جننتيني على ديني، العشق حرام والله. ويا طيرة طيري ويا حبيبي، اللهم صل على الحبيب. يا عم هي السيارة امان الله، يا عم الشوارع، الشوارع بتطلب سيارات زي هيك. يا ساتر يا رب، مسكر شكلها يا عبد من هون. لا مستحيل يسكروها. واضح انها هي حتى لو مسكرين. بصلحوا. صلحوا يصلحوا باللف يابا، ليلتنا انس. ايوه يا اخوي سمعني النهم، سمع. هذا فيديو لسه مش لا هي فاتحة. هذا فيديو يابا. بدناش نطلع live، لا فيديو قصير هيك 4 5 دقائق. مزبوط هون؟ والله كبير بالعساسيف. ايوه يابا ايوه. طب خليه يجينا على الجهة الثانية صاحبك. خلي العم كيمو يشبع بال 2017 في الرنج. هون هون. وين؟ ايوه يابا. روح على الشمال، بنزل انا على الباب. اطلع هيك شمال، هون هون شمال. تقدر تروح؟ في سيارة هي. محمد. إيه انت ضلك على طول، الاشارة الجاي. كويس، روح على الشمال، اطلع هيك، روح اقصى اليمين، بتطلع هيك بتضلك مع الشارع، بوديك على الشارع الشيخ زايد. بس خليه يمرقنا اول. مرقنا. يلا روح. ما في سيارة، تروح خذ شمال انت على السقف. ما بدك كمان؟ اخذ شمال؟ خلص بلف وبرجع عادي، ايش اسوي لك يعني؟ لف يابا لف يا حبي لف، والله هي الليلة صباح يا شباب. طب ما كان خليته يطلع الجنب الثاني. بس ان الاضاءة معتمة شوي، معقول في ضوء اقوى من هيك؟ ايوه يا اخوي. يصير شكله من هون. لا بصير بصير الكل بلف. لف يا اخوي لف يا حبيبي. وين؟ انت مع العم كيمو يا زلمة؟ حدا مش مزبوطة يا عبد. لا بلا الكل بلف. انت مع العم كيمو بده حدا يسألك؟ بس مع العم كيمو. بس مع العم كيمو. وين صاحبك؟ المفروض انه نزل. المفروض انه نزل. طيب يا اخوي عبد يلا طولت علينا. أيوة. اجا محمد بس اخلع لي الموال تبع وانزل على غزة وبوس لي ترابها للشباب غزة. ومرق على غزة وبوس لي راملها، أهلنا شامة ورجالها جبارة، والقدس العاصمة والأقصى عالمها، إن شاء الله يا ربي تجمعنا بديارة. الله يلا سلام الله عليك. والله وهلا عبيد يا الله. اخذوك بعد القرهود يا عم كيمو؟ والله ما انا عارف وين باخذوني، مش عارف وين، بنسى، اخذوني 100 محل، بس وين باخذوني بنسى. خلاص بدنا نرجع لك يابا، 3 ايام هذول بتاخذني انت. والله وهلو هلو دبي. بنشر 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 جورج وسوف. والله ولا ابو محمد، الله يسعد صباحك عمي. يسعد لي عمرك يا رب. توصل للاردن وفلسطين سالم غانم. الله يبارك فيك يا عم كيمو. وترجع لي سالم غانم. يسعد لي اياك يا رب. والله حبيبي يابا، فرصة سعيدة وايام سعيدة هاي. يا الله. يلا السلام عليكم يا اخوان، احنا متوجهين على المطار الان. محمد بيسافر على الاردن. يا الله يا الله. خلاص بكفي هيك يا شباب، سلامة الله. والله احلى صباح، احلى صباح يعني، وفل. حبيبي محمد، الله يخلي لي اياك يا رب، تروح وترجع بالسلامة يابا. الله يسعد عمرك يا رب. لا صبحنا مصحصحين الحمد لله رب. الحمد لله. يا الله. والله امير وغالي. والله وهلو.